تابعوا مع أوريدو برنامج خلف الصورة. أوريدو ديما معكم. الوقت يفوت وعمي تراري ديما قدام رقاقص سوايعو اللي يغنيولو نفس الغنية اللي يسمعها كل يوم. مورها الطاقة اللي ترقب على العالم ديالو نجبرو بزاف نتاع السوايع، الصغار الكبار القدام وجدد. بصح هادشي ما يهموش عمي تراري، خاطر كي البارح كي اليوم نفس الغنية. الشي اللي يهمو ماشي شحال راهي الساعة، بصح est-ce que الساعة تمشي نيشان. نهار اللي صورت عمي تراري هاد التصويره طلب مني باش نجيبها له باش يعلقها في الحانوت، وداك النهار عطاني واحد الساعة قديمة. هذا l'échange عجبني بزاف خاطر عنده معنى. انا عطيت له لحظة من الزمن اللي مضاها في حرفته، وهو عطاني ساعة اللي نعرف بها كل لحظات الزمن. طالب بن دياب سعد الله، مهندس معماري مصور. تابعتم مع أوريدو برنامج خلف الصورة. أوريدو ديما معكم.